السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله نقدم لكم واحد الصابلي اللي تنديرو دائما في داري وتنديرو الناس واللي كلاه عندي تيجي زوين ان شاء الله. غنبداو على بركه الله. هنا نص كيلو ديال الزبده، هنا 3 الكيسان ديال السكر كلاصي. انا غربلته، انا عبرت بالكاس ديال العنبه. 3 الكيسان كيف حال هادو، 3 من هادو هما اللي كبيت هنايا. نقولي 200 غرام في 200 غرام، 400 غرام هنايا ديال السكر كلاصي. ودرت فاني، راه قطعته وكبيته. قلنا هنا نص كيلو الزبده، 3 الكيسان ديال السكر كلاصي ديال العنبه، وغادي نخدموهم ان شاء الله. وفاني، راني درت فاني. غادي نخدموا هاد الزبده مزيان مع هاد السكر كلاصي، تيوليو بحال البوماط. انا راني خدمت الصابلي الاولاني خدمته في الماكينه، ولكن بغيت نوريكم كيفاش الطريقه تيتخدم باليد. اذا بغيتو الصابلي ينجح لكم خاص الزبده تكون جديده، ما تكونش دايبه او لا قديمه. حتى الزبده اذا كانت قديمه او لا دايبه ما تجيش زوينه في الصابلي. هي اللي تخليه تيبقى الصابلي تيجي معوج. دائما الزبده خاصها تكون جديده. بعض المرات نشريو شي باكيه الزبده تتبقى عندنا مده في الثلاجه، مازال كانت في الثلاجه راه مزيان، ولكن خارج الثلاجه لا. تنبقاو على هاد العجينه هكذا، على هاد الزبده مع السكر كلاصي، تنخدموهم مزيان. تنحسوا بالزبده ما فيها لا قويرات، ما محببه ما والو. من بعد غادي نزيدو 2 كيسان ديال العنبه ديال الزيت، كل كاس تيساوي 160 غرام. هذا هو الكاس الاول، غنبداو نكبوه بشويه بشويه وحنا تنخدمو باش ما نتغلبوش. نديرو الزيت غير بشويه بشويه وحنا تنخدمو. الزبده ديالنا غتبدا تطلق غير بشويه بشويه. دابا انا درت الكاس الاول، غادي نزيد الكاس الثاني. ولي دارت الزبده ديال العبار، يعني الزبده سبيسيال، دير غير كاس واحد. كل ربعه الزبده فيها نص كاس ديال الزيت. ولي درنا الزبده مارغرين تنديرو كاس ديال الزيت في ربعه ديال الزبده. دابا انا درت 2 كيسان، كدير نص كيلو ديال الزبده. انا دابا نكتب لكم عبار ديال الرابعه. نبقاو نخدمو هكذا بشويه بشويه. ولا حسينا بالزبده كاين شي كرات ديال الزبده تنحكوهم بحال هكذا.
وندخلوها بشويه بشويه باش ما نرشوش حالتنا، باش ما طير ليناش الزيت على البلاصه اللي تنخدموا فيها. داكشي علاش نقول لكم بالزيت ديروها غير بشويه بشويه. انا درت الزبده نبدا، يبغى يدير بونه هي تجيبها زوينه، اولا ديال الطاسه، ديال الطاسه تيجي بها الصابي زوين. دابا غادي نزيد 2 بيضات و2 صفار ديال البيض، والبيض يكون متوسط ويكون في الحراره ديال المطبخ. اذا كان في الثلاجه خرجوه حتى يولي حراره عاديه، عدلوا تزيدوه بشويه بشويه. هانتوما على هذا الشكل هكا. نبداو ندخلو البيض بشويه بشويه. عرفتي علاش درتو علاش درت 2 صفار ديال البيض وجوج بيضات صحاح؟ بعض المرات اذا كان البيض ديال البيض كثير في البيضه حتى هو تيساهم انه الصابلي ما يجيش مقاد. بعض المرات الصابلي تنطبعوه كيبقى يعوج، حتى اذا كان البيض ديال البيض كثير حتى هو بحال تيطلق الماء في الصابلي. داكشي علاش درت 2 صفار وجوج بيضات صحاح. واذا كان عندكم البيض صغير ديروا 2 بيضات، ديروا 4 البيضات صحاح. تخدموا بحال هكذا مزيان، تدخلوا داك البيض حتى هو تحسوا به دخل. هانتوما تشوفوا ولا كالبوماطه. هانتوما داك الساعات غادي نزيدو جوج معالق ديال المايزينا وخماره ديال الحلوه، خماره ديال 8 غرام اولا 7 غرام على حسب كل برا شنو تلقاو. ها هي هادي داكها وحده راني كبيتها تما، غير وريتكم كيفاش. والطحين حسب الخليط. نخلط دابا هاد مايزينا مع الخميره مع شويه ديال الطحين باش ما تكور لياش بحال هكذا. خلطوا الخميره مع مايزينا مع الطحين، حيت انا كان عندي في هاد الطاسه. غادي نبداو نزيدو الطحين بشويه بشويه، وغادي نصاوبو غير هكذا بالصبعان ديال يدينا بحال هكذا، بحال هكذا بشويه بشويه. ما نكبوش الطحين في دقه واحده، نكبو غير بشويه بشويه، حيت ندخلو الطحين الهواء تيدخل معاه
تنحسوا بالصابلي ديالنا تجمع. نخدمو هكذا. نتوما البنات نخدمها بصبع يديا، راه ما تنخدمش بيديا. الصابلي راه ما تيبغيش انك تعركيه نهائيا، راه خاص نورك بيديا. تشوفوني تنورك بيديا راه غير بشويه بشويه ما تنعركش. هذا هو السر ديال الصابلي باش يجي زوين وهشيش. اما الزبده تكون جديده، البيض ما يكونش كتير في البيض وما تعركيش. تجمعيه بالصبع ديال يديك وخاصو يرتاح. راه يمكن لينا نخدمو به بحال هكذا، نسالي نجمعوه ونخدمو به، ولكن من الافضل انه يبات غير يبقى شي ساعه هكذا على الاقل ساعه. نتوما البنات بحال هكا تبقاو تدخلوا الطحين بشويه بشويه. انا راه عبرت شي كيلو 500 غرام. انا نشوف شحال غيدخل ليا. ها هو بدا تيتجمع، حس به صافي بدا دابا ندخل يدي الثانيه. كما يجمعوا دفعوا بحال هكا، جمعوا العجينه دخلوا شي في شي بحال هكذا بلا ما تعركي هكذا. الصابلي هذا راه هو تنخدم به الناس، تيجي زوين وكلشي تيعجبو، كلشي تيبغي المذاق ديالو. الا بغيتي تدخلوا معاه الكاكاو اولا اي منكهات راه يمكن لك تدخلها معاه. ديروا روح ديال الليمون اولا روح الحامض، ولا تزيدوا شي معلقه ديال اللوز مطحون. نجمعوا هاد الجناب ديال القصريه صافي نديروه في شي بواطه اولا بلاستيكه. ديك الساعه نخليوه يرتاح. راه يقدر يبقى حتى يومين في الثلاجه. هذا الصابلي راه ما يخسرش حتى اليومين ولا 3 ايام كاع هو في الثلاجه. اولا لا الا بقات لكم هكا لاباط مثلا كنتم مشغولين اولا عجنتوا العجينه على غفله ولا شي حاجه ما قدكمش الوقت باش تصاوبوها، راه يمكن لكم ديروها في الكونجيلاتور، راه تتبقى في الكونجيلاتور. هي من احسن الحاجات يقولك فيها البيض طيبوها في داك الوقيته.
دابا هانتوما البنات الصابلي هانتوما شوفوا هانتوما رطاب، راه ما قاصحش. هانتوما شوفوا كيرطب، هو راه مازال غادي يشرب. نجمعوه دابا ونديروه في الثلاجه ان شاء الله، ونتلاقاو نبغيو نشكلوه.